أزالت الجرافات عشرات المباني غير القانونية المشيدة على الملك العام البحري في شاطئ تيفنيت الواقع بالنفوذ الترابي لإقليم شتوكة إتباها على بعد حوالي 45 كيلومتراً من مدينه أكادير، حيث استعاد. هذا الشاطئ رونقه بعدما تخلص من البنايات الإسمنتية، وكانت المنطقة الشاطئية لتيفنيت قد تشكلت بها أكواخ لإيواء الصيادين التقليديين ومعداتهم، قبل أن تشكل محط أطماع عدد من اللوبيات خارج القطاع، فحولوها إلى علب إسمنتية عشوائية بدون تجهيزات، مما شكل تهديداً حقيقياً للمجال البيئي البري والبحري على الخصوص. السلطات الإدارية بإقليم شتوكة إتباها كانت حازمة في التعامل مع هذا الوضع، إذ لم تستثن أحداً من عملية الهدم، كما جرت العادة في كل الحالات المتعلقة بمحاربة البناء العشوائي وغيره، مما خلف صدى طيباً لدى أوساط كبيرة من الرأي العام التي تحمل هم التنمية والحفاظ على البيئة كعنصر أساسي لكل عمل تنموي. فإلى جانب مبررات احتضان هذه العلب الإسمنتية والمغارات المشيدة بطرق غير قانونية لأنشطة مشبوهة كإيواء المرشحين للهجرة السرية وتجار الممنوعات والمتاجرين بالبشر وما لذلك من تداعيات أمنية، كان للبعد البيئي حضور ضمن أسباب نزول قرار السلطات محو هذه البنايات. يشار إلى أن السلطات ماضية في عمليات هدم واسعة للمباني العشوائية بكل شواطئ إقليم شتوكة إتباها، فبعد تيفنيت جاء الدور على شاطئ سيدي الطوال، ثم بعده شواطئ الدويرة وسيدي الرباط وسيدي وساي، وذلك ضمن توجه عام يروم تحرير الملك العام البحري من الاحتلال العشوائي غير القانوني. مصدر التعليق: جريدة هيسبريس.